في عندك شي رغيف خبز هيك؟ ما عنا. نعم. اختي طب اذا عندك هيك شي صباط لهالصغير اللي عندي؟ ما عنا. نعم. يا اختي هيك شوية اكل، جوعان بدي اكل. قلت لك ما عنا. يا نعم. حبيبتي شو رايك تطلعي تشحدي معنا؟